في القرن التاسع عشر اشتهر لص ايرلندي يدعى باتريك هوليغان بأعمال التخريب والشغب في مدينة لندن، واللي بعدها نشأت جماعات تخريبية سميت على اسمه الهوليغانز. تطور هالمفهوم بعد كذا لجماعات أخرى متعصبة لفكرة معينة، ونتيجة لهالتعصب يحصل شغب وتدمير وإتلاف للممتلكات العامة والخاصة. الموضوع ما وقف إلى هنا وبس، للأسف الموضوع صار يوصل للقتل في بعض الأحيان. تدرون الجماعات اللي سوت كل هالجرائم كان تعصبهم الإيش؟ لأندية كرة القدم. معكم المهندس تركي الدوسري في حلقة جديدة من بايوميديا. السلام عليكم. الرياضة بشكل عام أحد أهم مقومات صحة الجسم، لأنها تحافظ على سير الدورة الدموية وتوازن ضغط الدم وتنظيم ضربات القلب، واللي يصل بنا بنهاية المطاف إلى الترويح عن النفس والوصول إلى الراحة النفسية. لكن اللي قاعدين نشوفه شيء عكس هذا كله. إيش؟ ما سمعتك؟ لا تبالغ يا تركي. أنا أبالغ؟ في كأس العالم 1994 كانت مباراة كولومبيا وأمريكا، واللي كانت مباراة مصيرية للفريقين، والمفروض أن كولومبيا كانت راح تتأهل بسهولة لو بس تعادلت مع أمريكا. وفي خطأ دفاعي الكرة ضربت برجل اللاعب الكولومبي أندرياس إسكوبار ويدخل هدف في شباكه. إلى هنا الموضوع عادي وشيء طبيعي ويحصل بأحسن الفرق، لكن هذا الخطأ أدى إلى خسارة المنتخب الكولومبي وخروجه من كأس العالم. بعدها ب5 أيام بس كان إسكوبار راكب سيارته وفي أحد شوارع كولومبيا، جاه 2 راكبين في دباب وقالوا له شكرا على الهدف اللي سجلته. قالوا له كذا وبعدها أطلقوا عليه 6 طلقات أودت بحياته. وتقول لي لا تبالغ يا تركي. التعصب الرياضي ما توقف على قتل لاعب أو تخريب ممتلكات عامة، لا، الموضوع وصل لمستويات ثانية. عام 1969 كانت التصفيات بين فريق السلفادور والهندوراس للتأهل لكأس العالم في المكسيك. كان الجو مشحون جدا بين الفريقين، لدرجة أن جمهور كل منتخب كان يحاصر فندق الفريق الثاني ويرمي عليهم قذرات وحيوانات ميتة. الشحن الجماهيري هذا والتعصب الرياضي خلى مواطن الهندوراس يعتدون على المهاجرين والعاملين اللي من السلفادور المقيمين في بلدهم. ما وقف الموضوع على الاعتداء، بل وصل للقتل في أكثر من حالة، لدرجة أن حكومة السلفادور تواصلت مع حكومة الهندوراس تقول لهم يا شباب شو اللي قاعد يصير؟ حكومة الهندوراس قالت ما لنا دخل وهذه كورة وإحنا ما لنا ومال الكورة. استمر الوضع بهالشكل إلى المباراة النهائية واللي أقيمت في المكسيك. وحسب ما ذكره تقرير لوكالة الأنباء الأمريكية UBI أنه تم تأمين المباراة بأكثر من 1700 رجل أمن. يا شباب أنتم متأكدين هذا كله عشان كرة قدم وروح رياضية ولا جيم اوف ثرونز؟ الجمهور السلفادوري طول المباراة يردد كلمة واحدة فقط، كلمة قتله، اعتراضا على قتل المدنيين السلفادوريين في الهندوراس. والحمد لله انتهت المباراة وفاز فريق السلفادور ب3 أهداف مقابل 0. الحمد لله خلاص خلصنا. نزعل شوي لكن كل واحد يروح على بيته. يلا يا شباب، يلا يا استاذ، خلصنا خلاص. الشيء اللي ما تتخيله ان حكومة السلفادور اعلنت الحرب على الهندوراس، وبدأت الغارات الجوية اللي راح ضحيتها اكثر من 3000 شخص. ياهو وين رايحين يا شباب؟ اجل لو خسرتوا وش راح تسوون؟ وفعلا استمرت السلفادور بالحرب لعدة ايام، إلى أن تدخل الرئيس الأمريكي وقتها لحل النزاع وإيقاف الحرب بين البلدين. وما زال التوتر مستمرا بين البلدين إلى الحين، وما زالت النزاعات الحدودية متواصلة بينهم إلى وقت تصوير هذه الحلقة.
سلم لي على الروح الرياضية يا كوتش. وليش نروح بعيد؟ مصر في عام 2012 في مباراة النادي الأهلي والنادي المصري قتل أكثر من 72 مشجع، غير مئات الإصابات فيما يسمى بمذبحة بورسعيد. وتبي تقنعني إنه ما في تعصب؟ ترى للحين حنا نتكلم عنكم أنتم كجمهور على أساس إني لاعب محترف، بس ترى وضع اللاعبين مختلف، وبحكم التخصص بالأجهزة الطبية اللاعبين يخضعون إلى اختبارات كثيرة تخص ضغط الدم، ضغط العصبي، وقياس إشارات المخ، زي جهاز الستريس تيست ماشين وجهاز التريدميل مع الهولتر لمراقبة ضربات القلب، وتكون النتائج إيجابية جدا وفي حدود الطبيعي. يعني اللاعب اللي انت حارق دمك ورافع ضغطك عشانه هو ولا على باله. ولا على باله يا حبيبي. وتشوفه بعينك في مباراة وهو يضحك مع زميله بالفريق الثاني. يا أخي طلعت صور لبعض اللاعبين في نفس الاستراحة ولا طرت على الواحد قال لا يا حبيبي هذا ديربي وهذا كلاسيكو. أنا ما أقول لك لا تشجع، الانتماء غريزة إنسانية جميلة ومطلوبة، وانتمائك لأحد الفرق الرياضية شيء طبيعي، لكن اللي مو طبيعي التعصب من أجل الفريق ولا غيره. يا أخي ناس تحرق دمها حتى لو فريقها ما معه ولا نقطة. ولا ننسى أن وراء كل ألم أمل. وبكذا وصلنا لنهاية حلقة اليوم. اكتبوا لي في التعليقات كيف شفت الحلقة والموضوع، ولو تعرفوا أحد يهمه الموضوع أو له طقوس خاصة وقت المباريات انشروا له الحلقة عشان يشوفها، لعل وعسى يريح شوي. ولو فاتتكم حلقة من الحلقات السابقة شوفوها. انتظرونا كل خميس الساعة 7 المساء. سلام.